السلام عليكم. عنا بلاي ستيشن 4 مثل ما يكون شايفين بحالة مزرية. جابوا صاحبه اشتكى انه لما عم يشتغل بس يلعب فيه شوي عم يطفى لوحده. طبعا حرارته عم ترتفع كتير والمراوح عم تشتغل بسرعات جنونية، فراح نفكه. عنده الكبسة هي خربانة. طبعا البلاي ستيشن 4 العادي معروف الكبسة هي بتكون لمس، فراح نفكه نحاول نصلح الكبسة. راح نفكه خطوة بخطوة، قطعة قطعة، ننظفه كله ونعمل له صيانة. راح خبركن أي معجون حراري بيكون أفضل للبلاي ستيشن بشكل عام. فإذا بيهمكن الموضوع بيهمكن هالأشياء هيدي، لا تنسوا تعملوا اشتراك بالقناة علشان بنزل دايما فيديوهات تقنية بتخص اللابتوب الكمبيوتر التقنية بشكل عام. معكم محمد من قناة كيوتك، خليكم معي. راح نبلش. طبعا البراغي هي بتكون محروفة شوي، براغي البلاي ستيشن معروف أجهزة البلاي ستيشن بدها براغي خاصة فيها، وحتى على مستوى صاحبين محلات. يعني أنا بتركيا كمصلح وعندي زمائل بالشغل هذا ما حدا عنده فك هذا البرغي بالتحديد، فنستخدم الطقم هذا الراس العادي لحتى نلاقي راس بيكون جيد نوعا ما مع هالبراغي. بنشوف نحن بنجرب لحتى نلاقي الشيء اللي بيناسب البرغي هذا بحيث انه يفكه دون ما يخرب. هاد طبعا انا مسبقا مركبه، فكيت بلاي ستيشن 4 برو بهذا المفك. طبعا هذا مفكوك من قبل الله اعلم كم مرة، صاحبه لعبان فيه كتير محاول يصلحه بهالبساطة. نحاول قدر المستطاع نرتب البراغي، حتى لو ما عندك قطعة من هيدي علب صغار او اي شيء ترتب فيه البراغي عشان لما بدك ترجع تجمع ما تضيع. بداية راح نفك القسم هاد. بالعادة هون لازم يكون في برغي لكن مفكوك، ناقص براغي كتير الجهاز على ما يبدو. شغلته شوي بدون ما ادخل على الالعاب، سخنان كتير الجهاز، فراح نشوف. انتبه على الكونكترات كلها والوصلات كلها مثل هي. خلينا معي. طبعا هون في باد تشتيت حراري بين الاي سي هي الاي سي هي والمشتت الحراري هذا بهالشكل. ما في غير قطعتين ثلاثة من اصل 8 قطع المفروض تكون موجودة. الافضل انه كل مرحلة بتشتغلها تاخد صورة عشان تعرف اماكن البراغي والدنيا شو عم يصير فيها.
فيشة المروحة. خلينا نفك هاي القطعة. خليهم هيك مع بعض. نخلي هيك كل قطعة براغيها معا. انتبهوا كتير، بعد ما فكينا هالقطعة كان في من الخلف على البورد هاي القطعة عشان تمسك البرغي. هاي بدون هالبرغي ما بيثبت هون. نتأكد انه ما ضل في شي بيربط البورد هون. ايوه، لازم نفك الباور. شايفين يا جماعة؟ لو انه بدك تفك البورد من هون بشكل مباشر بدون ما تفك الباور احتمال تقطع شي من الفلاتات هي، لذلك انتبهوا. كونكتر الواي فاي. اوكي، هيك لازم نكون خالصين. بفضل تنظيف معالج البلاي ستيشن نكاشات الدانين، متوفرة بكل مكان، وهي أسلم طريقة لتنظيف المعالج. لا تستخدم أي أداة حادة بهالمنطقة هي. نعمل لها فرشاية صغيرة هون تنظيف على السريع من الغبرة. حطها على جنب. نيجي للمكان هذا،
هون عندك الأريحية الكاملة، بتنظف بالشي اللي بدك إياه لأنه عبارة عن حديد. لو عندك البخاخ هذا اللي هو 530 أو بيقولوا عنه كونتاكت، كتير منيح للحالات هاي. شايفين كيف بدوب الأوساخ تدويب. كله لأنه هون باين في كمية أوساخ رهيبة لحتى نفك المروحة وننظفها. وبيقول لي الزبون يا أخي حرارته مرتفعة، بتشغله شوي بيطفى، بيوصل لدرجات حرارة جنونية. لكن شايفين هذا الشي ما ببين إذا ما انفك كله. رح وقف التسجيل، نظف وارجع لكم. وهي النتيجة بعد ما نظفتها بالفرشاية. حتى هون يا جماعة الخير يكون معبى غبرة، لازم تنفخوه وتفضوه بأي طريقة ممكنة، فرد هواء أو أي شي. هلأ راح ننظف المروحة بفرشاية أسنان مستعملة أو أي فرشاية تكون خشنة. كيف عرفت انه لازم احط هالبرغي هلا؟ لانه في سهم بكل طبقة بتركبها، كل طبقة معدن او برد او اي شي بتركبه، في عنا اشارة سهم انه في برغي هون لازم يركب قبل ما تركب اي شي فوقه. هلا بنجي لهون، عم يقول لنا هون في برغي، هون في برغي، هون في برغي، هون في برغي، كذلك الامر هون في برغي. راح اقرب لكم اكثر عشان تشوفوا انا كيف عرفت وين اماكن البراغي. صار باين اشارة السهم، شايفين؟ سهم هون، سهم هون، سهم هون، كذلك الأمر سهم هون بيأشر على هالمكان. رح نشوف الوضع أول شي، الأمور كلها تمام. من وين رح نبدأ؟ رح نبدأ من هالطرف بهالطريقة هاي، ننزل من هالطرف أول شي، بعدين بنلاقي الحالة بينزل هون. لكن أكيد نسينا المعجون، ما نسيت عفوا المعجون الحراري، بس كنت أول شي عم بشوف كيف ترتيبة البركة تبعيتها. نتأكد إنه نضيف المكان هذا بالتحديد. وهون صح نظفته بهاي الأدوات، ولكن ما زال بده مسح بشي سائل، شي سائل مثل كحول طبية اللي بيطير بسرعة. التنر ما بنصح باستعمال التنر، لأنه التنر قوي كتير لدرجة انه ممكن يتلف احد القطع. لذلك انا اللي راح استخدمه هو الكونتاكت. وانت لو ما عندك الكونتاكت فيك تستخدم اي كولونيا بخاخ، عطر كولونيا بنقله نحن.
لكن حتى البخاخ هذا قوي جدا بإذابة الأوساخ وهيك شيء، لذلك نحن حرصا على عدم إتلاف أي شيء بالمعالج بنبخ على المنديل وبنمسح، أفضل من إنه نبخ عليه بشكل مباشر. كافي نتأكد إنه نظف 100%، ما ضل عليه الزغبر من المنديل. ما راح أجور عليه أكتر. بالنسبة للمعجون الحراري، البلاي ستيشن دائما بفضل المعجون الحراري اللي بيكون ما تسترخص بالمعجون الحراري اللي راح تحطه للبلاي ستيشن. ممكن كمبيوتر ارضي، ممكن كمبيوتر قديم، تستعمل اي معجون حراري كان بين ايديك، مو مشكلة. انا مثلا عندي، انت لو كان عندك عدة انواع ومحتار بيناتهم، انت بس تفك وتشوف المعجون الحراري من هون ببين، شايفين كيف هيك عاطي شوية مادة سائلة، هذا جودته مو منيحة ابدا. اوكي، لكن بالمقابل عندي هاد مثلا سميك، فباين انه جودته افضل، ما فيه سائل مي زيادة. فمثلا لو كان عندي بس هالخيارين بحط من هذا. اوكي، طبعا يفضل واحد يكون بيعرف الانواع وبيعرف اسعارهم ومن سعره يبين جودته. انا راح استخدم الام اكس 4 اللي هو معروف طبعا، بستخدمه حتى لللابتوبات، ممتاز جدا. مثل ما قلت لكم لا تسترخصوا ابدا موضوع المعجون الحراري. انت راح تحط، يعني هيدي انا اشتريتها بما يعادل 60 ليرة تركي، يعني بما يعادل تقريبا اقل من $10 امريكي. موجودة على امازون، انا اشتريتها من موقع ان اونبير ان 11 التركي. هاي كافي بزيادة، نقطة خشنة بالمنتصف، وتلقائيا مجرد انه نركبه فوق الهيت سينك، المشتت الحراري راح يتوزع. عفوا. لازم نعرف كل كابل لوين راح يروح. طبعا راح يروح لتحت هذا. بسم الله. ايوه، نرجع كل شي لمكانه. شد لحد تحس انه مشدود، لا مرخي ولا تشده كتير كتير. طبعا فوق الاي سيات هاي بنشوف نحن شو في عنا من هيدا القطع اللي بتساعد على تشتيت الحرارة من نرجع لمكانها. انا للاسف ما عندي منه انجدد، وبحالتنا هون مع الاسف ما في غير قطعتين بس.
الثالثة. أيوة هلا إذا بتتذكروا نحن فكينا الباور، نوصل بما أنه بين الأيادي كونكتر المروحة. هيك المروحة صارت موصلة، والكابل اللي جاي من هون بفلاتة كانت جاية لهون موصلة كمان. هلا نوصل الفلاتات هي. قبل ما نوصل الفلاتات خلينا نركب كابل الواي فاي بمكانه. نوصل باقي الفلاتات. هون في قطعة بلاستيكية لازم تشدها، تركب الكابل وبعدين تنزل القطعة البلاستيكية لمكانها. بالضغط بصير حتى بدون ما تلعب بالقطعة البلاستيكية، هيك تضغطه هيك بصير، لكن هيك بضل أفضل. نرفعها قطعة بلاستيكية، نرفعها ندخل الكابل، بعدين نضغطها مثل القفل، نضغطها بهالشكل تمسك عنا الكابل بشكل متين. طبعا الخطأ اللي اقترفته أنا، قبل ما نحكي عن الخطأ خلينا نرجع الباور لمكانه. هيك راح ينزل هيك. أمور تمام. نوصل كونكتر الباور هيك تمام. أمور هون كلها تمام. أيوة هذا ما مسك مكانه، بس شكلك مو مركز معي، لأنه لما فكينا هذا البرغي حكينا انه هون في قطعة هي اللي راح تمسك البرغي هون، لذلك نحرص على تركيبها، بدونها ما بيثبت البرغي مكانه. وهيك ثبت البرغي عندنا بمكانه، بس أنا شايفة إنه لازم تركب بالعكس، الأجرين لفوق لازم يكونوا مكان الفتحات هي. نطلع هون مرة ثانية، عنا سهم بيأشر لنا لهون، لازم نركب برغي هون. عنا سهم هون أيضا. تمام. هون ذاتا ما فكينا شي من هالمنطقة. عنا سهم أيضا لهون، بس مثل ما حكينا إنه في نقص براغي. لذلك راح أحاول أركب البراغي الأساسية واللازمة الضرورية.
نوصل نجي لهالمرحلة. كان عنا هبط عراف بهون هيك تمام. واخيرا لقينا شي ينوب عن الريش اللي انكسرت. لانه هو اساسا ينفك بهذا المفك غلط او بهي الريش، انه هي ما مخصصة لهالشغل هاد. والبراغي هي بدها مفك خاص بالبلاي ستيشن، لكن ما أنا متوفر بالاسواق يعني على مستوى تركيا. فتلت اكثر من سوق سألت عن هذا المفك ولقيت انه ما حدا بيعرفه اساسا. مع الأسف بعد ما خلصت هالفيديو بخلصت تصوير وشغل وصلني المنتج اللي هو عبارة عن بوكس فيه مفكات براغي للبلاي ستيشن. راح أعمل معاينة عنه، معاينة شاملة. فلو مهتم بالأمر اشترك بالقناة. قريبا إن شاء الله راح نزل فيديو معاينة للمنتج اللي اشتريته ومكان شرائه وكل المعلومات اللي بتخصه. مكان القطعة صح، لكن هذا بالله مكانه غلط. ايوه هيك تمام. في نقص برغي، لكن حسيت انه نحط البرغي بهذا المكان هذا يبقى فاضي افضل من انه هون يبقى فاضي، لانه هون في قطعة بتسند من هذا الطرف. هلا نرجع الثلاث قطع المشحرين اللي ما في غيرهم بمكانهم. خطأ يفترض تركيب هاي فوقها. متوقع جدا انه ينكسر الثالث. اللي باقي عنا فقط هو تركيب البراغي بمكانها الصحيح، تركيب الهارد ديسك، تركيب القطية. بيكون عنا كل شي خلص. عشان ما يطول الفيديو عنا مشكلة الكبسة هون مثل ما كنتم شايفين في كسر بالبورد، لذلك ما راح اقدر بهالفيديو ضبطها. خليها لفيديو منفصل عشان ما يصير طويل كتير هذا الفيديو. اذا عجبك الفيديو حط لايك، اذا ما عجبك برضو حط ديسلايك واكتب لي السبب.
كان معكم محمد من قناة كيوتك، والسلام عليكم.